معايا في الاخر. وما عندك عام ما غاديش تقرصي، هذه اول حاجه. ثاني حاجه، انا ما قلتش ليهم اختنا عندها 16 عام. راه ماشي غير انت اللي تصاحب معاك امين، امين حل عينو وتصاحب معاك انتيا. هذه اول حاجه. اما باش تقول لهم انا كنقصد انا برهوشه، الحمد لله، انا الحمد لله بعدا عندي 17 عام وكنفتخر بها وما كنقول حتى شي حاجه. اما باش بنادم يبدا يقول انا هذيك جبدتها وانا هذيك وبغيت انا ندوي عليك، انا ما غاديش نخاف منك وما غاديش نخاف عليك من حتى شي واحد في هاد الكون هذا من غير سيدي ربي، غير باش تعرف. انا قلت برهوش. الدراري، واش انا عيرتو في ال live؟ ما تكذبوش، اللي كان في ال live جا لهنا، صيفطو لهنا. واش انا قلتها؟ اه. انا قلت لكم. كلشي كيقول لك. انا واش انا، الدراري، واش انا عيرتو في عابد. ال live؟ اول حاجه، اسمع، انا غندوي معاك بشويه، غنكامل معاك. ستور كان في ال live وقال لك لا. الدراري، واش انا عيرتو في كان ال live؟ قلت لكم انا بغيتو، هو ما عنده حتى لعبه. What the fuck؟ ها هبطي شوية الريشم، داوي معاك بشوية حنايا. داويه كوار وكنضحك، normal. اسمعي، ما باغيش نتعنصر عليك ونبدا نخدم العنصريه، داوي معاك بشوية كان. العنصرية ودابا العيب والعار. انا هذا المشكل راه ما ناضش عليك انت اصلا. عبير. انت اول حاجه، اسمع عبير، اول حاجة بينتي لبنادم انك باغي الشهرة وباغي غير الفلوس، هذه هي اول حاجه. انا ما على باليش. على بالك. عافاكم اللي على بالك بالشهره، على بالك بالشهره وعلى بالك بالفلوس، حيت انت اول وحده خرجتي بالفيديو، انت اللي خرجتي بالفيديو في يوتيوب، انت باغا الشهرة وباغا الفلوس. هاك بصحتي البوز، بصحتي الشهره، عطيتيها لي انت. انا اللي عطيتها لك. ما عطيتيها لي، شنو عندك؟ عطيتها لك، كدوي عليه الفيديو كيطلع لك في tendance، ما كدويش عليه كضربي 80,000 في 5 ايام ولا 6 ايام، كدوي عليه كضربي 400,000. درت المكياج، درت المكياج. Oui، انا كدوي المكياج كضربي والو، كدوي على امين الحرش كضربي. واش نقول؟ تقول المغرب كامل مهزوز، واش المغرب كامل غيمسوق ليك ولا مسوق ليا انا؟ المغرب كله مسوق ليا انا، انا مسوق ليا المغرب كله. انا عندي الحمد لله عندي جمهور ديالي عابر. ولا كل واحد فينا عنده جمهور ديالو. واش عابر واحد انت ما احترمتي حتى واحد. على واحد الحاجه، عين نشدوا على واحد الحاجه. عابر ما احترمتي حتى واحد، عابر عابر ما احترمتي حتى واحد، عابر ما احترمتي حتى واحد، ما احترمتي حتى واحد عابر. معايا في قبري. اسمع، نقول لك واحد الهضره، النهار اللي عرفتيني كانت عندي zéro abonné. عرفتك عندك شوية les abonnés ديال تيك توك، هادشي اللي عرفت عندك. وكان عندي les abonnés في انستغرام وكنت مدوبلاك بجوج المرات. ما غدوبليني ولكن شيخ الشيوخ عليك. وهاك. انا استاذ. وراه شوف، وانت من 2017. اسمع باش نقول لك واحد الهضره، انت من 2017 وعندك الاقدميه وبنادم كيعرفك، واخا ما تطلعتيني ما انا طلعتك، هاد القضية غير سدها، ما تبقاش تقولها. واحد اسمعني اسمعني، لا غير اسمعني. انا النهار اللي عرفتك كان عندي في انستغرام 400 K، وكان الانستغرام ديالي يلاه محلول ب 8 شهور في 400 K. انا في الانستغرام ديالك من 2018. ولكن انا غنقول واحد الحاجة باش تعرفي ربي ما يسرش لك، انستغرام ديالك في 400 K مشى وبقى عندك واحد في 100. درت ال giveaway، درت ال giveaway. ربي ما يسرش، ربي ما يسرش لك، ربي ما يسرش لك يا عبير، ربي ما يسرش لك. واحد الهضره، داك ال giveaway اللي درت وانت اللي كنتي باغي ديرو، هاد الوجه اللي طالع مع guest، انا اللي نصحتك بفمك، قلت هاد الفيديو. لا، انا ربي ما بغيتش نديرو. انا اللي نصحتك باش ما ديرش giveaway، وانا لحقاش انا اللي مشى ليا ال compte ما بغيتش لك نفس الحاجه، وقلت لك ما ديرش giveaway راه فيه المشاكل، فهمتي؟ اه، هادشي غير buzz، هادشي buzz. دابا حنا كنتشهروا حنا حيت دابا حنا كنتشهروا، طالعين بجوج بينا، لحقاش النهار اللي تفارقنا انا وياك انا راه مشيت ضحكت فيك. لا لا، ستار، ما سدش ال live، ستار. علاش غنسد ال live؟ واش انا كنشوف بنادم داوي ولا اسمح لي واحد الدقيقه، واسمح لي واحد الدقيقه، كنشوف بنادم داوي على الموجه وسارح هاد الموجه وبنادم داوي عليها وبخير. واسمع، باش نوضح لك ونوضح لهاد 2000 اللي في ال live اللي كاينه، انا النهار اللي دويت امين ما جبدتكش بالخايب، واخا. ما جبدتكش بالخايب. واخا، اصلا ملي دخلتي انت ال live في الاول، انت عطيتي الفرصة لهاديك الناس اللي كيكونوا دايرين بك، وتعرف شكون كيداير بك، باش هو يدوي، لان هذوك الناس هذوك كنت انا وياك. عبير عبير عبير، واحد الدقيقه، غندوي معاك كاع. عبير عبير، والله حتى مع هذه القضية دابا انت علاش بديتي، علاش عايشتي ديك الدريه في ال live؟ شنو دارت لك؟ هذيك الدريه لحقات جبدتني في فيديو، هذه اول حاجه. وما قالت لك واش قالت لك عبير؟ واش قالت لك عبير؟ وانا سميت وانا قلت هذيك، وانا قلت راه باب، انا قلت راه باب. ديك راه باب معناش عليا انا، وانا ما كندويش، انا ما كنحشش الهضره، انا كنضربها face، فهمتي؟ ما كندورهاش من الدار، كنضربها في الوجه وهكذا يا سوا اللي بغيني سوا اللي ما يبغينيش. هكا انا دايرة، عاد اللي كيشوفوها ديما ضحكه وديما داكشي هكا دايرة. كاع هاد الرمانه كاملة يجي الدويش، قسما بالله نفرقع هاد الرمانه كاملة، انا راه نفرقع مع كلشي. بزاف على السكاش وبزاف على السكاش وبزاف على السكاش، وما كنبغيش ندوي والله ما كنبغي نقول حاجة. هاني جيتي مرحبا بك. او فين غتوصل؟ شنو غيطرا كاع؟ شنو شكون هذا الانسان هذا؟ اش كيصنع؟ اش كيصنع لينا حنا هذا الانسان؟ اش كيعطيني؟ كيصنع لي البيطادين، كيصنع لي الانسولين، والديه، شنو؟ شكون هذا الانسان في ملك الله؟ شكون؟ الاحترام، التقدير، بنادم ما كنجبدو بالخايب، ما كندوي فيه، ما كنقول فيه شي حاجة خايبة، وبنادم بغى يطلعني، بغى يحسق بحال هكا، بنادم باغي يطلعك. ما فهمتش هاد الخرا انا كيفاش، ما فهمتش هادشي كيفاش، والله ما بقيت فاهمو. يلاه شي وصل لحد، وصل لهادشي كله، وصل المغرب مهزوز، المغرب كيفكر بجوج حوايج، امين عبير تفارقوا، المغرب كله امين عبير، المغرب فين ما كندور القسميتي كدور، فين ما كندور باقي اللي ما يحطوا لي دابا في الدار ويكتبوا امين عبير تفارقوا ولصقوا لافيشه ولصقوا لافيشاش وديروا محاضرة وتموا غادي خالد. بزاف والله شي بزاف، ما بقيتش فاهم هادشي انا، والله ما بقيتش فاهم. هاد الموضوع هذا كيتسد. قالت لكم شنو طرا؟ قالت لكم شنو طرا في ال live ديالها؟ قالت لكم شنو طرا؟ لا، هي قالت لكم غتقول لكم شنو طرا. كنتفاداو هادشي والله، كنتفاداو هادشي وما كنبغوش نبقاو ندويو في هاد المشاكل بحال هكا. عابي داكشي في ال live guest، عابي داكشي في ال live صيفط guest ويستو. داكشي عابر في ال live عطيني guest. واسطور ما باغيش ندوي قدام الناس، ولكن انا غنقول لك انا واش انا قسما بالله انتم راه بنادم كله كيجي عندي ال live، واش عمركم شفتوني دويت فيها خوتي في شي live من غير الله يسهل عليها والله يعطيها احسن؟ ها واش عمركم سمعتوا شي حاجة من غير الله يسهل عليها ولا يعطيها ما احسن؟ وعلاش هي كتقول لكم برهوش ما عندوش مستقبل، ما عندوش، وراه ما عندوش مستقبل وكان باغي يتزوج بك، وكان باغي يمشي يدمر باش انه يمشي ويكافح ويعطي مجهود، ما عندوش مستقبل كيدخل 10000 درهم الشهر. هادشي ما عندوش مستقبل، وما عندوش مستقبل كيدخل 10000 درهم الشهر. اما ملي غيولي عنده مستقبل شنو غيدير؟